في اشياء بتضل هون جوا ما بتنقى. طب بس هو ما بيعرف اني انا رجعت على هذا البلد مشان اقطع له الشروشو اللي حواليه. وإذا أنت رح تضلك عم تخبي عني اشياء ما بعرفها لتحمي صاحبك، أنا ما رح سامحك أبدا جاد. 5:30 يوميا في رمضان على 10 المساء على رؤيا.